البدر علينا من ثنيات الوداع الله الله وجب شكر علينا ماذا لله داعي محمد أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع الله الله جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي محمد يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم الله الله يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم محمد أشرق البدر علينا فاختفى